إذن pour l'exercice 1, soit g de x est une fonction définie par l'expression اللي عندنا قدامنا. المهم من هذا الجزء الأول هو نحددو السين ديال جي دي اكس، إشارة جي دي اكس، لحقاش غنستعملو الدالة جي دي اكس في دراسة لي فارياسيون ديال اف دي اكس. Première question هو calculer g prime du x. Then g prime du x, on a g de x prime هو prime ديال l'expression x plus 1 moins 2 ln de x plus 1 prime. عندي ناقص بيناتهم، يعني ممكن نفرق prime هي x sur x plus 1 prime moins قلنا إلا عندي نومبر شي فونكسيون دالة في عدد ممكن نحطها بلو نومبر وندير مشتقة ديال لا فونكسيون اللي هي ln دو x plus 1. إذا هنا كنهضر على f sur g، لا ديريفي ديالها هي x prime fois x plus 1 moins x plus 1 prime fois x, tout sur x plus 1 au carré moins 2 la dérivée ديال ln de f de x هي المشتقة la dérivée ديال x plus 1 prime sur x plus 1 égale عندي لا ديريفي ديال x هي 1، دونك غيبقى ليا x plus 1 moins لا ديريفي ديال x هي 1، لا ديريفي ديال 1 0، دونك غيبقى لينا غير 1 fois x هي x tout sur x plus 1 au carré moins 2 sur لحقاش لا ديريفي ديال x plus 1 هي 1 fois 2 هي 2 sur x plus 1. إذا نوحد المقام ونسامبليفي ب x. إذا يبقى لنا هنا 1 على x plus 1 tout au carré moins 2 sur x plus 1. نوحد المقام مقام واحد هو خاصنينا x plus 1 au carré، يعني نضرب x plus 1 في 2 au x plus 1، يعني يولي عندي x plus 1 tout au carré 1 moins 2 facteur x plus 1. نحاول نبسط، هي x plus 1 tout au carré 1 moins 2x moins 2. إذن هي moins 2x moins 1 sur x plus 1 tout carré. résultat final باش نبسطو التعبير نعملو بموا. إذا ممكن نوقف هنا. إذا جي بريم دو إكس هي موان دو إكس موان 1، ممكن تعمل بناقص صحاح، كلتا الطرق صحاح. إذا دابا غادي تجي كيستيون هو طابلو دو فارياسيون جي دو إكس. إذا قلنا طابلو دو فارياسيون كيتعلق بلا ديريفي جي بريم دو إكس. عندي المقام إي بوزيتيف لحقاش أو كاري كيلكو سوا إكس appartient d de f اللي هو moins 1 plus infini. المقام est toujours positif strictement. إذا السين ديال إشارة جي بريم كتعلق بالبسط اللي هو ناقص دو إكس موان 2. إذا دوزيام كيستيون طابلو دو فارياسيون. إذا كما قلنا طابلو دو فارياسيون كيتعلق بالإشارة ديال جي بريم دو إكس. نقول لي هنا كيلكو سوا إكس appartient دي دو إف اللي هو موان 1
d de g pardon plus infini دي المقام x plus a est toujours positif strictement. المقام غيساوي صفر. إذن le signe ديال g prime de x المقام قلنا موجب، إذا غيتحكم فيه هو البسط، هي le signe moins 2x moins 1. يعني يمكن نستنتج إشارة g prime انطلاقا من إشارة البسط g prime de x égale à 0 équivalent أن g prime قلنا كتعلق بالبسط إلا كان البسط تا هو كيساوي 0، يعني g prime غتساوي صفر إلا كان moins 2x moins 1 égale à 0. يعني مجهول هو x moins 2x égale à 1 équivalent أن x égale moins 1 demi. نرسم الطابلو de variation. Dan الفاريابل هو x g prime de x g de x. هنا كندير الدومين ديفينيسيون هو moins 1 plus l'infini. moins 1 ما كتنتميش للدومين ديفينيسيون وما يمكنش نعوض بها هنا في g prime إلا يعطيني في المقام صفر، دونك انديفيني. إذن g prime غتساوي لنا صفر إلا كان x كيساوي moins 1 demi و moins 1 demi appartient à l'intervalle moins 1 plus infini، يعني moins 1 demi كاين هنا، يعني أنا g prime ديال moins 1 demi غتعطيني صفر. avant الغاسين عكس إشارة a، عندي هنا a moins 2 لي نيجاتيف، يعني غيكون هنا بوزيتيف. هنا السين دو a يعني يكون نيجاتيف، يعني croissante décroissante. إلا كانت g prime بوزيتيف يعني فونكسيون croissante. هنا décroissante، هنا غندير g ديال moins 1 demi. إذن هذا هو الطابلو دو فارياسيون. كيجي كيستيون سويفونت، لحقاش كما قلنا الهدف من هاد الدراسة ديال جي دو اكس هو الإشارة ديال جي دو اكس، بغينا الإشارة ديال واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كيستيون سويفونت هو كالكولي جي دو زيرو ou il existe alpha appartient à l'intervalle moins 1 moins 1 demi tel que g de alpha égale à 0. Calculons g de alpha. g de 0 g de 0 égale نعوض la fonction هي x sur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1. هذه هي g de x. إذا نعوض بزيرو، هي 0 sur 0 plus 1 moins 2 ln de 0 plus 1. إلا حسبنا 0 sur 1 0، هنا يبقى لنا ln de 1 ln de 1 0. إذا الريزلتا هي 0، يعني 0 x égale 0 الصورة ديالو ليماج ديالو بالدالة جي 0، يعني كتنعاد من لينا هنا. Question suivante, montrer qu'il existe alpha. De montrer qu'il existe alpha appartient à l'intervalle moins 1 moins 1 demi tel que g de alpha égale à 0. يعني إلا كنهضر على النوع ديال لي كيستيون كنستعملو التيوريم دو فالور انترميديير، مبرهنات القيم الوسطية TVE. يعني الشروط ديال TVE هي أن لا فونكسيون مونوتون، يعني هنا croissante continue. والشرط الثالث هو أن البرودوي ديال جي دو موان 1 و جي موان 1 دومي خص يكون نيجاتيف. عندي جي فونكسيون كي كونتوني اي
croissante يعني les conditions sur l'intervalle اللي خدام عليه اللي هو moins 1 demi moins 1 moins 1 demi يعني الانترفال فاش غنحسب جي دو الفا. الكونديسيون الاول الثاني كونتيني مونوتون يعني كرواسونت، بقى لي نحسب الجي ديال موان 1 والجي ديال موان 1 دومي. ولكن كما كتلاحظوا الانترفال عندي هو ديال دي دو اف دي دو جي هو موان 1 بلس لانفيني، سيتادير ان جي اي انديفيني في موان 1. هنا الا كانت انديفيني في موان 1 ضروري نحسب لا ليميت في موان 1 بلس يعني ادغوات دو موان 1 ديال جي دو اكس، لحقاش انديفيني هي لا ليميت يعني ميمكنش نحسب الصورة جي دو موان 1 بلس ديال اكس سور اكس بلس 1 موان 2 ln دو اكس بلس 1. إلا عوضنا هنا ممكن نفرق لا ليميت، ممكن ندير شونجمون دو فاريابل. نديرو شونجمون دو فاريابل باش تسال علينا لا ليميت، يعني شونجمون دو فاريابل نسميه تي، l'expression اللي عندي داخل ln on pose t égale à x plus 1 équivalent ان x كنقلب على الفاريابل x هو égal à t moins 1. عندي x تنفير moins 1 plus، إذن إلا عوضت بموان x بموان 1 هنا موان 1 بلس 1 0، ولكن كيهمني الإشارة 0 بلس يعني t تنفير 0 بلس. إذن دابا يمكن لي نحسب لا ليميت ديال دابا t ما بقاش x تنفير 0 بلس ديال جي دو اكس جي دو تي، لحقاش الفاريابل ولا تي هي لا ليميت تي تنفير 0 بلس اكس هو تي موان 1 سور تي هذا سميناه تي موان دو ln دو تي. اذا نوحد هنا المقام لحقاش الا مشيت نعوض غيعطيني باقي شكل غير محدد. عندي هنا موان لانفيني في موان هي بليس لانفيني، هنا 0 موان 1 هي موان 1 موان 1 على 0 بليس موان لانفيني بليس انفيني فورم انديفيني. دونك خصني نوحد المقام تساوي لا ليميت تي تنفير 0 بلس مقام واحد هو تي تي موان 1 موان 2 تي ln دو تي. دابا لا ليميت باينه عندي، لا ليميت في 0 تي ln دو تي هي 0 يعني بقات ليا 0 موان 1 هي موان 1 يعني البسط بقى فيه موان 1 على 0 بلس نومبر على 0 بلس نومبر بوزيتيف على 0 بلس انفيني مع موان غتولي موان لانفيني. اذا الى لاحظت معايا لا ليميت في 0 موان 1 بلس هي موان لانفيني هي لا ليميت ديال موان 1 بلس ديال جي دو اكس، لحقاش قلنا ميمكنش نحسب الصورة. اذا هنا كتلاحظوا بانها نيجاتيف، لحقاش خصني نحقق الشرط بان جداء الصورتين جي دو موان 1 و جي دو موان 1 دومي خص يكون نيجاتيف. يعني لا ليميت موان 1 سالينا معها، بقات لينا الصورة ديال جي دو موان 1 دومي اللي يمكن نعوضها هي موان 1 دومي موان 1 دومي بلس 1 موان 2 ln موان 1 دومي بلس 1 اللي غتلاقوها بوزيتيف يعني غتعطيني نومبر بوزيتيف، يعني نومبر بوزيتيف. دونك عندي لا ليميت لحقاش قلنا ما يمكنش نحسب الصورة جي دو اكس في موان 1 بلس
برودوي ديال جي دو موان ان دومي نيجاتيف، يعني تحقق لي الشرط نيميرو 3 دابخي تي في اي، يعني التيوريم فالور انترميديير تي في اي، يعني il existe unique alpha appartenant à l'intervalle moins 1 demi tel que g de alpha égale à 0. إذن بأنه كاين سوليسيون أخرى بحيث g de alpha égale à 0 وهاد alpha appartient à l'intervalle moins 1 demi. دونك كاينة واحد الفا أخرى من غير 0 بحيث الصورة ديال الفا إيكالا 0. النصيحة اللي غنصحكم هنا كيجي كيستيون سويفونت كيقولك ديتيرميني السين ديال جي دو إكس. قلت لكم راه الفقرة هادي ديال البارتي الأولى من التمرين كيهمنا غير الإشارة ديال جي دو إكس. قارسم هنا واحد المستقيم كيمر من هاد دو زيرو. اش كتعني بي؟ يعني هذا بحال محور الأفاصي، يعني دي زابسيس. يعني اش كتعني بلي زابسيس؟ اي حاجه ترسمات فوق لي زابسيس يعني بوزيتيف. يعني الا لاحظتي معايا من الفا طال صفر سي دو ا سي دو جي بحال ترسم فوق هاد المحور هذا ديال لي زابسيس. يعني ترسم فوق محور لي زابسيس يعني بوزيتيف، يعني جي دي اكس بوزيتيف من زيرو لالفا، من الفا لزيرو، ومن ناقص واحد الالفا تحت لي زابسيس ميم شوز من زيرو بليس لانفيني، يعني نيجاتيف هنا ونيجاتيف هنا. حنا نديمونطريو لو سين ديال جي دي اكس ديال السين ديال جي دي اكس غنديروها على شكل 3 د المراحل، 4 د المراحل، 4 د لي زانترفال. نبدا بالاول من موان يعني موان انديفيني الالفا، يعني نبداو في الانترفال موان انديفيني الالفا. الفا نخليوها اوفيرت ما كاينش. يعني الا خدينا ان فاريابل x appartient à l'intervalle moins 1 لألفا، يعني توجور x كما تلاحظوا يكون صغر من ألفا، ألفا valeur max. يعني quel que soit x appartient à l'intervalle moins 1 alpha, x soit inférieur strictement à alpha سديتي l'intervalle ou égal. ولا فونكسيون هنا كي دايره croissante، يعني جي اي croissante sur l'intervalle اللي عندي هو moins 1 الفا. يعني قريت بانه الا كانت لا فونكسيون كروسونت الا غندخل الصوره جي هنا على اكس وعلى الفا ما غاديش نغير الترتيب لحقاش جي كروسونت، الوغ ان جي دو اكس انفيريور ا جي دو الفا. كما كتلاحظوا معايا هنا جي دو الفا ديجا حسبناه ايكال زيرو. دونك نكتبها كون كونكلوزيون ديال هاد الانترفال كي كو سوا اكس appartient à l'intervalle moins 1 اللي خدام عليه الفا جي دو اكس انفيريور ا زيرو، يعني السين هنا اي نيجاتيف. ساليت مع الانترفال الاول، دابا بقى ليا من الفا لموان 1 دومي سور الانترفال قدنا الفا موان 1 دومي. ديما كنقارن مع داك العدد اللي الصورة ديالو صفر. مثلا هنا الفا نقارنوها مع شي فاريابل في هاد الانترفال. خديت اكس دابا في الانترفال الفا موان 1 دومي، دابا اكس كتولي قيمة دونية، يعني كيلكو سوا اكس appartient à l'intervalle alpha moins 1 demi x supérieur à alpha. نفس لي زيتاب نشوف لا فونكسيون كي دايره هنا جي اوسي هنا راه كرواسونت، دونك جي اي كرواسونت اونتر لانترفال sur alpha
moins 1 demi. إلا دخل الصورة هنا جي دو إكس على ألفا، ألوغ إلا كانت لا فونكسيون كيما قلنا كخواصونت مكنغيرش الترتيب، إذا جي دو إكس سيبيريور أ جي دو ألفا. وكما كتعرفو جي دو ألفا إيكال زيرو، يعني جي دو إكس إي سيبيريور أ زيرو في لانترفال ألفا موان أن دومي. إذا نكتبها كوم إن كونكلوزيون، يعني كيلكو سوا إكس دابا خدام على لانترفال ألفا موان أن دومي، جي دو إكس قلنا سيبيريور أ زيرو. بقى لينا لانترفال عاوتاني سالينا مع ألفا موان أن دومي، بقى لينا ألفا موان أن دومي زيرو sur moins 1 demi 0. دابا إلا خدينا إكس في هاد لانترفال موان 1 دمي 0 نقارنوها قلت لكم مع العدد اللي كيعطينا الصورة ديالو صفر، نقارنها دابا مع 0، يعني إكس انفيريور أ 0، يعني كيلكو سوا إكس أبارتيان موان 1 دمي 0 إكس انفيريور أ 0. دابا الجي كي دايرة هنا الجي إي ديكرواسونت، يعني نذكر الجي إي ديكرواسونت يعني تناقصية sur l'intervalle moins 1 demi 0. دابا هاد الجي ديكرواسونت إلا غندخل الصورة الجي يعني على إكس و 0 غادي نغير الترتيب، ألوغ جي دو إكس سيبيريور أ جي دو 0 و جي دو 0 إيكال أ 0، يعني كوم إن كونكلوزيون دابا سيغ لانترفال اللي خدام عليه موان 1 دمي 0 جي دو إكس بوزيتيف. نكتبها كوم كونكلوزيون في لانترفال إكس أبارتيان موان 1 دمي 0، قلنا بأن جي دي إكس إي بوزيتيف. بقى لنا آخر انترفال كملنا مع لانترفال موان 1 دمي 0، بقى لنا انترفال 0 بليس لانفيني، نفس الطريقة غنقارن غير مع 0 sur l'intervalle 0 plus l'infini. إلا خدينا إكس في هاد لانترفال كتولي دابا 0 قيمة دنيا، يعني كيلكو سوا إكس أبارتيان à 0 plus l'infini عندي إكس supérieur à 0. عندي لا فونكسيون إي ديكرواسونت كما كتلاحظوا في 0 بلس لانفيني، إذا إلا غندخل الصورة كما درنا هنا غنغيرو الترتيب. إذا نذكرو الشرط جي إي ديكرواسونت sur 0 plus l'infini alors يعني قلنا إلا ندخل الصورة غادي نقلب الترتيب جي دو إكس أتولي صغر من جي دو 0، وكما كنعرفو بأن جي دو 0 إيكال لا 0. إذا كوم إن كونكلوزيون على لانترفال 0 بلس انفيني كيلكو سوا إكس دابا في لانترفال 0 بلس لانفيني جي دو إكس إي نيجاتيف. دابا غندير إن ريزومي ديال هادشي كاع اللي درنا بلينيون ديال لي زانترفال، يعني كنهضر على السين ديال جي دو إكس ديال جي دو إكس. بقاش قلت لكم البارتي الاولى كتهمني هادي اللي وصلت ليها دابا، اشاره جي دو إكس بها غادي نستنتج تغيرات لي فارياسيون ديال اف دي إكس. قلنا في لانترفال كيلكو سوا إكس appartient à l'intervalle moins 1 alpha union 0 plus l'infini g de x est négatif.
et quel que soit x appartient à alpha حتى لزيرو، لقاش ممكن ندخل موان زان دومي مشتركين جي دو اكس اي بوزيتيف. اذا هذه هي الاشاره ديال السين ديال جي دو اكس. دابا ساليت مع جي دو اكس، نمشيو دابا ندرسو لا فونكسيون اف دي اكس. اف دي اكس معرفه بالاكسبرسيون ln دو اكس بلس 1 sur x au carré. كيسيون الاول ديتيرميني دي دو اف. دي دو اف x appartient à r وكنحط لي كونديسيون اللي عندي في لا فونكسيون. عندي المقام x au carré soit différent de 0 et عندي داخل ln soit positif x plus 1 strictement positif équivalent أن x appartient à r. عندي x au carré différent de 0 c'est-à-dire أن x différent de 0 وهنا x supérieur moins 1. إذا إلا درنا ضغط نيميريك الكونديسيون الأول ديفيرون زيرو يعني حيد لي نومبر زيرو، الكونديسيون الثاني سيبيريور موان زان يعني الدومين ديفينيسيون هو موان زان دومي زيرو إنيون زيرو بلس لانفيني. دي دو اف قلنا هو موان زان زيرو إنيون زيرو بلس لانفيني. إذا الكسيون اللي كيجي من بعد دي دو اف هو ديتيرميني لي ليميت في الاكستريميتي ديال الدومين ديفينيسيون. عندي موان زان بلس زيرو موان زيرو بلس او بلس لانفيني، يعني خصني نحسب لي ليميت باش نعطي لانتربريتاسيون ديال غرافيك ديال سي دو اف، يعني التأويل الهندسي لأي ليميت. لا ليميت زيرو بلس زيرو موان نحسبو لا ليميت الأولى اللي هي لا ليميت زيرو موان ديال اف دي اكس. نعوضو اف دي اكس بالاكسبرسيون هي اكس طونفير زيرو موان ln de x plus 1 sur x au carré. إلا عوضنا غتعطيني 0 بلس 1 هي 1 ln de 1 هي 0 على 0 بلس مع ناقص مع أسيتنا غيمشيو لي بلس 0 بلس. إذا فورم انديفيني. إذا باش نتخلصو من فورم انديفيني نديرو شونجمون دو فاريابل. إلا درنا شونجمون دو فاريابل نحطو النومبر اللي عندي يعني ليكسبرسيون اللي داخل ln اون بوز t égale à x plus 1 équivalent كنقلب على x. إذا x égale نجيب 1 للطرف الآخر t moins 1. دابا درت شونجمون دو فاريابل ندير شونجمون حتى ديال لي ليميت. عندي x طونفير 0 موان يعني إلا عوضتي بزيرو موان غيعطيك تي طونفير فيغ 1 موان، لحقاش إلا ما درتي الإشارة غادي نوحلو في لا ليميت يعني غيعطيك زيرو بالضبط في المقام. نبدا بلا ليميت تي دابا طونفير فيغ 1 موان ديال ليكسبرسيون غيولي هو قلنا داخل ln هو t ln دو t x هو t moins 1 تو او كاري. يعني لا عوضنا باقي بواحد باقي كنطيحو في مشكل ديال فورم انديفيني. هنا دابا لا ليميت وصلنا ليها يكفي انني نفرق هذه هي ln دو t t moins 1 برودوي ديال t moins 1 t طونفير فيغ 1 موان إيكال لا ليميت ديال t طونفير 1 موان ln de t sur t moins 1
برودوي ديال 1 سور تي موان 1. هادي نهاية اعتيادية في واحد، يعني لا ليميت ديالها في واحد هي واحد. قابلية الاشتقاق، ها فين قلت لكم الاشارة ديال واحد خصني نعرف اش من اشارة. الى عوضتي دابا بواحد بالضبط يعطيك صفر في المقام، ولكن واحد موا يعطيني دابا زيرو موا. واحد على زيرو موا هي موا لانفيني. يكفي دير طابلو دسين، تاخد اكس موان زان كتنعدم في ان، يعني اغوش بليس موان. عندي ان موان زيرو هنا، زيرو نيجاتيف، عدد على زيرو نيجاتيف هي موان لانفيني. اذا لا ليميت تاع العدد عطاني لانفيني. هنا كاين تأويل هندسي. اذا لانتربريتاسيون غرافيك CDF admis asymptote vertical. ليكواسيون ديالو هو x. كنشوف x هنا ماشي تي، كنقلب على x فين كندرس لا ليميت انيسيال x ايكال زيرو اون. النتيجة هي موان لانفيني. بنفس الطريقة غادي نجبدو لا ليميت ديال زيرو بلس. دير لا ليميت في زيرو بلس ديال اف دي اكس، نعوض اف دي اكس بليكسبريسيون هي لا ليميت زيرو بلس ln de x plus 1 sur x au carré. إذا إلا عوضنا يعطيني داخل ln زيرو بلس 1 هي 1 ln de 1 زيرو، المقام زيرو بلس او كاري يولي بلس. إذا بقينا فورم انديفيني. قلنا الميثود باش نتخلصو هنا من فورم انديفيني هو الشونجمون دو فاريابل، يعني يكفي ندير الشونجمون دو فاريابل. يعني كما قلنا ليكسبرسيون داخل ln نسميه تي. اون بوز t égale à x plus 1 équivalent. كنقلب على x هو t moins 1. غيرنا لي فاريابل غنغيرو حتى لي ليميت. x عندي طونفيرس زيرو بلس، إلا عوضتي بزيرو هنا يعني يعطيك 1 كما قلت لكم خصني نعرف الإشارة t طونفير 1 بلس. إذا نمشي نحسب لا ليميت دابا نغير كلشي. تي دابا طونفير 1 بلس داخل ln x بلس 1 سميناه t هي ln de t sur x هو t moins 1 تو كاري. عوضنا قلنا باقي في المشكل هي فورم انديفيني، يعني الفكرة هو أنني نفرق هاد المقام. هي لا ليميت t طونفير 1 بلس ln de t sur t moins 1 fois t moins 1. نفرقو هاد لا ليميت هي لا ليميت t طونفير 1 بلس ln de t sur t moins 1 برودوي ديال 1 sur t moins 1. النهاية اعتيادية لا ليميت في 1 هي 1. بقى ليكم هنا واحد على واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد صفر. داكشي علاش قلنا خصني نعرف الإشارة ديال واحد. بالطابلو ديال السين ديال هادي نديرها كونفغويونا x t moins 1 باردون، بقيت خدام x كتنعاد من لينا في واحد. كنشوف الإشارة على اليمين عندي 1 بلس 1 بلس، يعني هنا سين دو ا لوبوزيت سين ا لحقاش ا موجب، يعني زيرو على اليمين ديال ا هنا غيكون زيرو بلس 1 على زيرو بلس هي بلس لانفيني. بلس لانفيني فوا 1
دونك لا ليميت ديال دابا إكس وصلنا لا ليميت طون فيغ زيرو بلس ديال اف دو إكس، قلنا النتيجة هي بلس لانفيني. إذا لا ليميت عند عدد عطاك لانفيني، هنا كاين لانتربريتاسيون غرافيك. سي دو اف ادمي اسيمبتوت فيرتيكال. يعني اسيمبتوت فيرتيكال ليكواسيون ديالو x إيكال زيرو دابا اون بليس لانفيني. في الأولى موان لانفيني في زيرو موان زيرو بليس عطاتني بليس لانفيني. دابا ساليت مع زيرو بليس زيرو موان لي دو عطاوني لانتربريتاسيون غرافيك. دابا بقات ليا لا ليميت موان زان بليس او بليس لانفيني. دا لا ليميت موان زان بلس اف دي اكس، نعوض اف دي اكس بالاكسبرسيون هي لا ليميت موان زان بلس ديال الان دو اكس موان بلس ان على اكس او كاري. عوضنا في المقام موان زان او كاري غيعطيني واحد. دابا الان داخل الان واش غيعطيني زيرو بلس، لقاس الان ديفيني من زيرو بلس بلس لانفيني، يعني لا ليميت اللي كنا كنحسبو كندرسوها في زيرو بلس، يعني كنشوف هادشي واش غيعطيني زيرو بلس. هنا يمكن نخدم بالطابلو سين اللي كنا كنخدمو بيه اكس بلس ان كتنعاد منين في ان في موان زان باردون موان زان بلس. هنا لي سين ا دغوات غندير سين ا لوبوزي دو ا كما كتلاحظوا ا دغوات دو موان زان يعني زيرو بلس او الان دو زيرو بلس الان دو زيرو بلس كما كتشوفوا في لي ليميت هي موان لانفيني. موان لانفيني سيغ ا هي موان لانفيني. اذا لا ليميت ديال اف دي اكس موان زان بلس هي موان لانفيني. قلنا داخل الان عطاتني زيرو بلس ولا ليميت عند زيرو الان عند زيرو بلس هي موان لانفيني. موان لانفيني سيغ ان بوزيتيف يعني تبقى موان لانفيني. نفس الشيء لا ليميت عند نومبر عطاك لانفيني لانتربريتاسيون غرافيك. سي دو اف ادمي اسيمبتوت verticale d'équation x égale moins 1 en plus ou moins l'infini. نتيجة moins l'infini. دابا لا ليميت moins 1 بلس سالينا معاه عطاتني التأويل الهندسي. نمشيو دابا لا ليميت بلس لانفيني. لا ليميت x tend vers plus l'infini f دي x هي لا ليميت x tend vers plus l'infini ln de x plus 1 sur x au carré. إلا عوضنا تعطيني في البسط بلس انفيني سور بلس انفيني فورم انديفيني. إذا فورم انديفيني ميثود عندنا نحاول نوصل لي ليميت ديال الين في بلس انفيني. نفكر نعمل داخل الين بإكس x tend vers plus l'infini ln de x facteur 1 plus 1 sur x 2 sur x au carré. ln ديال a في b يعني كيولي لا somme هي ln de x tend vers plus l'infini ln de x plus ln 1 plus 1 sur x 2 sur x au carré. نعوض. إلا عوضنا هنا 1 sur l'infini 0
بقات لينا ln دو 1 هي 0 يعني هادشي كلشي مشى 0 غتبقى ليك ln دو x sur x au carré إذن هي 0 car la limite plus l'infini de ln de x sur x au carré هي 0. ممكن تفرق المقام ln de x sur x au carré plus ln de 1 plus 1 sur x au carré غتعطيك 0. إذن لا ليميت في لانفيني عطاني 0. إذن هنا كاين تأويل هندسي سي دو اف ادمي asymptote horizontal. L'équation ديالو x égale le résultat x égale à 0 en plus l'infini. كما كتلاحظوا في هاد الدالة هادي كاع ما دخلنا لي برونش انفيني دونك كلشي عطاني لي زاسيمبتوت فيرتيكال اوريزونتال. دابا نمشي نحسب لا ديريفي ديال اف دي اكس. قبل ما نبداو فيها كما قلنا البارتي الاولى هنا غتبان يعني جي دي اكس الدور ديال السين ديال جي دي اكس هي اللي غتعاوننا باش نحددو الطابلو دو فارياسيون دو اف دي اكس. dans la question suivante déterminer f' de x. f de x prime هو لا ديريفي ديال l'expression ln de x plus 1 sur x au carré tout prime. عندي دابا دالة على دالة f sur g نطبق القاعدة هي ln prime ديال x plus 1 نديرو بريم على برا في x au carré moins x au carré prime في ln de x plus 1 على x au carré tout au carré. La dérivée ديال ln de x هي x plus 1 prime على x plus 1 multiple x au carré ناقص مشتقة ديال x au carré هي de x ln de x tout sur x au carré au carré هي à la puissance 4. La dérivée ديال x plus 1 هي 1 و 1 في x au carré هي x au carré على x plus 1 moins 2 x ln de x plus 1 tout sur x à la puissance 4 x à la puissance 4. نعمل في البسط x إذا حيدنا x هنا يبقى لنا x sur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1 tout sur x à la puissance 4. نسامبليفي ب x يبقى لنا هنا x à la puissance 3. d'un résultat final هي x à la puissance 3 في المقام x sur x plus 1 moins 2 ln de x plus 1. وهاد l'expression اللي عندي في البسط هو l'expression ديال la fonction g de x. finalement أن f' de x هي g' de x sur x à la puissance 3. دابا إلا غنهضر على الإشارة سين ديال f بريم كما كتلاحظوا محكمة فيها الإشارة ديال جي دي x و x à la puissance 3 لحقاش وكان لا puissance بير يعني يولي توجور بوزيتيف ولكن مادام عندنا الانترفال موان 1 بليس لانفيني يعني سيغ موان 0 غتكون نيجاتيف
0 بلس انفيني غيكون بوزيتيف في المقام. والاشاره ديال جي دي اكس غنرجعو لبارتي نيميرو 1 فاش درسنا الاشاره ديال جي دي اكس. نلخص في الجدول الاشاره باش نستنتج اشاره اف بريم، يعني ندرسو السين ديال اف بريم دو اكس. باش نلخصو كلشي نحاولو نلخصو في الجدول اشاره طابلو د سين، نجمع فيه جي دو اكس ونجمع فيه لقاش اف بريم هي جي دو اكس و اكس على بويسونس 3 سور دي دو اف. اذا نحاول ندير واحد الطابلو جمعت فيه لي فارياسيون ديال اف دي اكس واللي فونكسيون اللي كتحكموا ليا في اشاره ديال اف بريم. عندي الفاريابل هو اكس، الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون هو موان 1 0 بلس لانفيني. هنا غندير اكس على بويسونس 3، هنا غندير جي دو اكس اف بريم دو اكس، هنا سي دو اف تغيرات الدالة اف. نذكر بان جي دو اكس كتنعدم في الفا، جي دو الفا هي 0 و جي دو 0 هي 0 افيك الفا راه كتنتمي لانترفال موان 1 دومي. اذا نزيد الفا في الطابلو د سين. اذا قلنا بان x على بويسونس 3 هي دالة غتنعدم في 0 افون الغاسين لوبوزي. هنا السين دو ا هنا يكون بوزيتيف افون يكون نيجاتيف. ميم شوز جي دو اكس قلنا غتنعدم في الفا وغتنعدم في 0، يعني غتنعدم لينا هنا وغتنعدم في 0. نمشيو للدالة، قلنا بان سور لانترفال الفا 0 جي دي اكس بوزيتيف. الشابيتر البارتي الاولى في الدراسة ديال جي دي اكس سور موان 1 الفا نيجاتيف، هنا نيجاتيف ولكن انديفيني في واحد في ناقص واحد. ميم شوز اف دي اكس و اف بريم انديفيني في موان 1. ندير هنا موان وندير هنا موان، يعني ان جي الا كانت كتنعدم في الفا اف بريم غتنعدم في الفا، ولكن امبوسيبل نعوض بزيرو. زيرو اصلا ما كينتميش للدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون، يعني نمدد دو بار. برودوي قلنا ان اف بريم كتعلق بالاشاره ديال جي دو اكس و اكس على بويسونس 3. غندير البرودوي موان في موان يولي بلس، موان في بلس يولي موان، هنا موان. إلا كانت بوزيتيف لا فونكسيون كرواسونت، هنا ديكرواسونت بلس لانفيني غتكون ديكرواسونت. عندي لا فونكسيون نيجاتيف اف بريم السين ديالها نيجاتيف. هنا دابا لي فارياسيون هما هادو ديال اف دو اكس، ولكن نكتب لي ليميت اللي حسبت في الاول. لا ليميت موان 1 بلس هي موان لانفيني، هنا غندير ليماج ديال اف دو الفا. ميم شوز هنا موان لانفيني، لا ليميت 0 بلس بلس لانفيني، عند بلس انفيني النتيجة كانت هي موان لانفيني. ممكن ترجعوا لي ليميت طابلو دو فارياسيون هو هذا. قلنا الدور ديال البارتي الاولى كيتجلى هنا ان جي دي اكس ربطناها بالاشاره ديال اف بريم. Then dernière question, C de F. Tracer la courbe C de F. Pour tracer la courbe C de F رسمنا المرحلة الأولى كنرسمو لي زاسيمبتوت. كاين لاسيمبتوت فيرتيكال كيمر من موان 1 و اسيمبتوت كيمر من 0 اللي هو لي زوردوني لاكس دي زوردوني،
عندي horizontal asymptote horizontal x égale à 0 avec alpha هي moins 0,7. إلا حسبنا ليمواج ديال f ديال الفا نتلاقاو تقريبا moins 2,5 يعني تجينا يعني سي دي اف à droite de moins 1 admis asymptote vertical يعني كل ما غادي كنقرب ل moins 1 بلس يعني غادي moins l'infini asymptote vertical هادي كتسمى valeur max. كل ما انا غادي لزيرو موان يعني غادي لموان لانفيني ولكن اسيمبتوت فيرتيكال اوسي. ادغوات لا ليميت ادغوات دو زيرو هي بليس لانفيني يعني لي زيماج بليس لانفيني هما هادو الفوق يعني كل ما انا غادي لزيرو بليس غادي كنقرب كل ما انا غادي زيرو بليس كنقرب غادي بليس لانفيني كل ما غادي زيرو بليس كنقرب لبليس لانفيني كل ما غادي بليس انفيني ادمي اسيمبتوت هوريزونتال ديكواسيون y égale à 0. اذا هذا هو سي دو اف لا فونكسيون اف.